السلام عليكم، جبت لكم أسئلة إسلامية صف السادس إعدادي علمي هاي السنة 2024. يقول قال تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دري أولياء قليلا ما تذكرون. يعني يقول قال تعالى: ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. يقول خمسة، السؤال خمسة: أحكام النون الساكنة والتنوين. والحفظيات عندنا احفظ ما تفضل سورة النساء، وعندنا سورة الإسراء همين، واحد معلم جاوب. إسلامية همين الناجون يوم القيامة مما هم محتاجون فيه. الأسئلة مو هال من سمات الرجولة أن يكون على قدر المسؤولية، وضح ذلك. يعني على قدر المسؤولية مثل شنو؟ يعني مثلا يعني رجال يتزوج ويشتغل ويعمل ويهم أطفاله، عائلته وأطفاله، ما يخلوهم محتاجين، وهاي شغلات تشرحها وإن شاء الله. اثنين، ما من فوائد القناعة؟ امتلاء القلب بالإيمان. طبعا يقول جاوب على الواحد مو اثنين، أجب عن أولا أو ثانيا، أولا أو ثانيا، واحد من الجواب. القناعة كنز لا يفنى، تقول مثلا القناعة كنز لا يفنى، والقناعة بالإيمان وهالشغلات. ما مفروض التسامح؟ ما أهمته؟ ماذا نعني بالتوازن في الاقتصاد؟ ماذا يعني تحرير الضمير من العبودية؟ ضمير من العبودية.